البنات السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ اليوم غنقدم معكم واحد الكريم زوين سميتها ديك المخماريه الصحراوية. عرفتي واحد الملمس عندها، واحد القوام، واحد هذه هي مخلطه، هذه مخلطه مع الكريم. هي هذه الجيل، هذه بحال الجيل، وعندي اللون ديالها هذه الصفر وهذه بيضاء. دابا هي نفسها، غير هذه مخلط معها الكريم، هذه لا، هذه كنسميها انا، يعني سميتها انا السعادة الزوجية. هذا الكريم واعر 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 واعر، ما واخا ندوي لكم عليه حتى نعيا، الوصف ما كنعطيهاش حقها. يعني هاد الكريمة واعرة، احسن كريمة انا شميتها في حياتي. دابا غير حليت الغطاء ديالها، وحق الله العظيم ما يعني والله ثم والله الا عطات واحد الريحة واحد الريحة رائعة كدور عندي في البيت، واحد الريحة زوينة، واحد الريحة يعني انثويه زوينة. يعني هذه كنسميها السعادة الزوجية. من بعد ما المراة من بعد ما كدوش المراة، ملي تدوش المراة كدهنها على الجسم ديالها كامل الا الوجه ديالها ما ديرهاش ليه، يعني دهن يديها، دهن الرجلين، دهن العنق ديالها، تحت البيطان ديالها، الجسم ديالها كله يتدهن، غير الوجه ديالها ما تقربش ليه الوجه، حيتاش الوجه حساس ما ديرهاش ليه. كاين اللي وجه ديالو ماشي حساس وكاين اللي وجهه حساس، ولكن انا من الافضل يعني تجنبها المراة ما ديرهاش في الوجه ديالها. يعني واحد الكريم والله لا يعلى عليه صراحة الله، واحد الريحة ديال واحد الريحة العطر فيه واعرة زوينة. كما قلت لكم انا كنسميها كريم السعادة الزوجية والانثويه، يعني واحد الحاجة زوينة زوينة صراحة الله، كتخلي لك واحد الملمس في يديك زوين. كما كتشوفوا معايا، سمحوا لي مع يدي شاده التليفون واعرة واعرة الريحة ديالها ما شاء الله والله. عرفتي واحد الريحة زوينة، على ريحه شحال زوينة. ايوا كما قلت لكم هذه زوينة، هذه يعني هذا الكريم زوين صراحة الله، يعني لا يعلى عليه. انا شفتو فهمتي، يعني جربوه الناس جربوه العيالات والنتيجة زوينة، عطاتهم النتيجة من الاستعمال الاول. قلت لك واحد الملمس كيبقى في الجسم، وواحد الريحة زكية زوينة كتبقى في الجسم رائعة. ايوا اللي بغاة مرحبا، انا نخلي لكم الرقم ديال التليفون ديالي، واللي بغاتو مرحبا، نخلي لكم الرقم ديال التليفون واللي بغاة مرحبا والف. والتوصيل بالمجان في اي بلاصة في المغرب.